بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. الله لا إله إلا هو العلي الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. الله لا إله إلا هو المتكبر الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين.
الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأطهرين. الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. الله لا إله إلا هو العلي العظيم. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. الله لا إله إلا هو الأسماء الحسنى. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي
النبي الأمي أرجح العرب ميزانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانتين. الله لا إله إلا هو العلي الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أوضح العرب بيانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأورعين. الله لا إله إلا هو المتكبر الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أفصح العرب لسانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأظهرين. الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أشمخ العرب إيمانا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأطهرين. الله لا إله إلا هو الجليل الكبير. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي أحل العرب كلاما. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأكرمين. الله لا إله إلا هو العلي العظيم. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني.